غزاله. هو غيمشي في الكم. هذه الطاي اكس ال زوينه هانتوما كيف ما كتشوفوا. ها هو كيفاش كيجي. السلام عليكم البنات، صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد ان شاء الله، غادي نشارك معكم كيفاش كنظم وكيفاش كنجمع لي كوموند ديال الكليان وكيفاش كنصيفطهم لهم ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا راني مفرقه دابا السلعه اللي وصلتني هاد الايام، خليتها حتى تجمعات حيت كنفرقها ما كنقدرش نجمعها كامله على حسب الديوانه. كيف ما كتشوفوا عندي هنا لي ساشي فيهم الحوايج، وهاد الجهه هادي فيها الصبابط والسكان، وعندي هاد الكرطونات هادو هما فاش غادي نجمع لي كوموند. عندي 3 ديال لي كوموند كل وحده فين غادي تمشي. اوسي عندي هنايا النضادر والمشاطي وداكشي ديال المهم داكشي الصغير غادي نجمعو بوحدو. المهم كيف ما كتشوفوا عندي هنايا غنوريكم دغيا شنو عندي. عندي هنايا واحد الصنيديله، ها هي كيف ما كتشوفوا كحله. عندي هنايا كلاكيت، هادشي باقي بلومبالاج ديالو حيت غادي نصيفطو دابا. هادي تقريبا 7:30 ديال الصباح، فقت بكري باش نمشي للامانه كتكون عامره نشد فيها النوبه ان شاء الله. عندي هنايا هاد الصباط ولا صنداله ديال واحد السيده. المهم هادشي كامل غادي يتقسم غير على 3. عندي اوسي هاد الصندال هادو ديال الصيف. عندي هاد الكلاكيطه بحالها هي، هادو ثاني مدوبلين. عندي هادو اللي دارجين دابا على مود، هادي زوينه بزاف واعره، الكاليتي ديالها زوينه هانتوما كيف ما كتشوفوا. عندي اوسي هاد لي صوندال هادو. عندي هاد الحمرين هادو غزالين هادو البنات غزالين. الثمن ديالهم داير تقريبا 220 درهم في السيت ولا 230 درهم في السيت تاع شي ان. اللي بغاتهم تواصل معايا في انستغرام غنخلي لكم في صندوق الوصف. هادو ديجا ديال واحد البنت، هادو كومونداتهم واحد البنت، يعني اللي بغات شي حاجه راه كنجيبها لها من السيت. هادو البنات كيبقاو ديسپونيبل طاي 37 دايرين 210 درهم في السيت. عندي هاد لي صاك، هذا حتى هو غيمشي في الكوموند. عندي هاد لي صوندال هادو غتجي ليهم مولاتهم ان شاء الله، كاينه غير هنايا حدايا. عندي هاد لي بانطوف غيمشيو. وهادو الحوايج ما عرفتش صراحه، واقيلا غادي نحلهم دغيا نوريكم. وانا كنجمع وانا كنوريكم في الحوايج حيت ما حليتهمش كاع. المهم كاينين شي حاجات زوينين بغيتكم تشوفوهم. وسي عندي نضادر، عندي هذا الشكل هذا زوين واعر واعر واعر، حمقوني انا. هادو دايرين 90 درهم في السيت. عندي هادو تا هما 90 درهم في السيت. عندي هادو تا هما 90 درهم. عندي هاد الموديل هذا غزال، هادو فنين. عندي هادو تا هما واعرين، هادو بحال ديال الشوف. عندي هادو بحال هادو. وسي هنا عندي هاد المشيطه هادي. عندي هاد اللعيبات هادو شي نوريكم. تكون فيها هكا ديال الخدمه ولا كيكون خارج كياكل في الزنقه، تيكونوا فيهم هاد اللعيبات هادو ديال العويدات. صراحه زويونه. ها كيف هادشي نردوها لومبالاج ديالها. عندي هادي مرايه او ميم طون شتا. صافي كاينه هادي، كاينه هاد الشيطه هادي، كاينه هاد الباندات ديال الشعر، كاينين باندات، كاينه هاد السميطه هادي اللي كتجي فيها جوج ديال هاد اللعيبات ديال الجديد. صافي هادشي اللي كاين هنايا. وعندي هاد
هاد البيروكه هادي ها هي. هنا راه فيها شبكه مبغيتش نحلها حيت ديال مولاتها. ها هو الشعر، كتبان كتبري بزاف مع الفلاش ديال التليفون. صافي. وهادو حويجات ديال الناس هانتوما كتشوفوا. المهم انا غادي نجمع الكراتن، واخا خصني سكوتش ما جبتهاش معايا حتى نطرقها. ما عرفتش كي غندير صراحه نهز هاد الكراتن، كاينه غير بوحدي، ولكن غادي نشوف شي حل. المهم نوريكم حاجه بحاجه ونحط. عندي واحد الكوموند غتمشي ان شاء الله لكازا، جوج لكازا، وحده لشفشاون، وحده لصويره. يلا هانتوما معايا. المهم نوريكم دغيا الحويجات اللي عندي هنا في هاد لا كوموند. عندي هاد اللبسه هادي، هذا هو هذا هو الفوقي ديالها، كتجي زوينه بزاف. هانتوما كتشوفوا الثوب ديالها زوين. وعندي حتى السروال، كتجيب السروال، ها هو كيجي السروال ديالها، الثوب ديالو زوين ما كيتكمش، عريض من التحت. هذه طاي اس، هذه سمول. وهذا
الحزام ديالها. عندي واحد الجاكيطه ديال الجين، ها هي غادي ديال واحد البنت كيك هادشي. هادي حتى هي سمول، شوف سمول هادي كتجي بحال هكا، حتى هي كتجي زوينه بزاف. كل حاجه باش ما نديرش. هذا السروال ديال الكتمه ديال واحد البنت، هذا ميديوم كيجي عريض شويه، الحق ديالو كثير. كنحاول نزرب حيت خصني نخرج باش يلا نمشي الامانه. كتكون عامره بزاف، شفت فيها نوبات كسيوه ديال الصيف. كيف ديما انستغرام ديالي راه غادي نخليه لكم لتحت، بغات تشوف شي حاجه اولا تسول على شي حاجه مرحبا. عندي هكا كتجي بحال هكا. كتجي معاها السمطه ديالها. عندي هاد الصايه، عندي هاديك السوال اللي واعره بزاف، اللي ديال واحد البنت. هادي طاي اكس ال، هانتوما لي ديطاي ديالها من التحت كي دايرين، ثقيله زوينه بزاف واعره. هانتوما كتشوفوا بغيت نقيسها ولكن ما غاديش قدي، ونيت الحاجه ديال البنات ما كنبغيش نقيسها. اليديات ديالها كيجيو بحال هكا صافي. هكا كتجي هذيك السيوه حتى هي كتجي روعه، كتجي فنه، كتجي معها السمطه ديالها. السمطه ديالها هي كي كتجي. اخر حاجه هما هاد جوج كسيوات حتى لواحد البنت، حتى هما بالحزام طاي ام. كتجي معها هادي هكا هنا، ها الشكل ديالها. هنا هي نفس الشي كتجي معقوده من بصي. عندي هاد الكسيوه هادي فنه، هادي ديال الصيف حتى هي. هاهي كي كتجي غزاله هادي غزاله بالنسبه للبنات اللي ما كيديروش الزيفه هادي، حيتاش نصكم ولكن فنه بزاف. هانتوما كي كتجي هنايا مدوبله، هنايا مدوبله، ولكن غزاله هادي غزاله. لبسيها بالصحه والراحه اختي. بالنسبه للبنات اللي كيتفرجوا فيا دابا، بغيت نقول لكم بانني دايره واحد الجيف واي في انستغرام اللي كنخلي لكم ديما في صندوق الوصف. مسابقه زوينه فيها غير سيمانه ان شاء الله، وغادي يكون السحب فيها بزاف ديال المنتجات اللي غادي تربحوهم وحده فيكم او واحد. الشروط ساهله بزاف، تكونوا ديجا مابونين عندي هنايا في لاشين، ومابونين عندي في انستغرام، ومطاقين الاصدقاء ديالكم في لي كومونتير. صافي هادو هما الشروط. ما كاين لا 100 واحد لا 200 واحد، كاينه غير انا بوحدي.
وفي لي كومونتير راه ما كاينينش الناس بزاف، يعني التيراج غيكون عندك حظوظ كبير انك تربحي ولا انك تربح. بقى لي واقيلا غير شي 5 ايام حيت حتى هذه دابا 3 ايام دايره فيها اسبوع. المهم اللي بغات تشارك انا نخلي لكم انستغرام هنايا، غادي تطلع لكم التصويره ديالو. شاركوا ما تقولوش راه ما غاديش نربحوا. شحال من وحده كتصيفط لي كتقول لي بغيت غير نجرب هذاك زعما انني ربحت في شي جيفواي. علاش لا؟ نتوما تقدروا تربحوا. شاركوا في الجيفواي اللي غادي نخلي لكم في لاباج انستغرام ديالي. دابا غادي نجمع هادشي البنات وغادي نمشي باش نديكم معايا ان شاء الله تشوفوا كيفاش غادي نصيفط الامانه ديال الناس ونرجعوا. نسيت ما وريتكمش واحد الصاك تا هو وصلني، وواحد لي صوندال. المهم بالنسبه للصاك كنتمنى انه يكون كيبان لكم. ها هو كيفاش كيجي غزال، حتى هو الكاليتي ديالو زوينه مقارنه مع الثمن ديالو اللي ما فايتش 160 درهم في السيت. عاد شفت الاثمنه وعقلت عليهم، حيت مع كثيره لا كوموند تبارك الله ما كنعقلش بزاف على لي بري. كيجيو معاه جوج ديال لي سانتور، ها هما كاينه هادي وهادي اللي كتجي سبور، وسي عندي هاد لي صوندال. هادشي كله راه نسيته. عندي هاد لي صوندال ديال الطالون، تا هما كيجيو زوينين. ما عرفتش واقيلا نكون وريتهم لكم في الاول ديال الفيديو، المهم نوريهم لكم هنايا كقراب. صافي هادشي اللي كاين. هادي الصمطه ديال الكرش ديال واحد البنت، هادي ديجا عندي حتى انا بحالها. صافي هادشي اللي كاين. انا وصلت للبوسطه هذه 9:30، ولكن شديت النوبه. البوسطه لقيتها عامره. انا رقم 52. غادي نمشي دابا نقضي شي اغراض ونرجع بما وصلتني النوبه ان شاء الله باش نصيفط الكليات للبنات ان شاء الله. جو زوين، خرجه في الصباح زوينه. يعني دابا البنات غادا صيفطت هذوك الامانات في الصباح، صيفطتهم في الامانه. دابا ان شاء الله غادي نمشي باش نصيفط هذه غنصيفطها في الطاكسي. ايوا نتوما كتشوفوا معايا تخسيخه النهار كامل، ولكن معليش ماشي مشكل. ها نتوما هي الكرتونه. نمشي دابا باش نتسنى الترونسبور نمشي ان شاء الله المحطه. يلا